هاي، كيف الجميع؟ اليوم كيكتنا كيكة الشوكولا رح نتعلمها خطوة بخطوة. ضمن هالفيديو أنا عاملة كيكة الشوكولا مع الحشوة تبعيتها، أما بالنسبة للجليز وجناش الكراميل بتلاقوه بالفيديوهات السابقة. وبالنسبة للطعم ما بدي أحكي لكم، المنظر بكفي. وقبل ما بلش الفيديو ما تنسوا تعملوا لي أكيد سبسكرايب، لايك وشير. هلأ خلونا نبلش. أول شي بدنا نحضر مقادير الكيك تبعيتنا. نحتاج لصفار بيض مفصول، سكر، ملح، كريمة أو حليب، فينا نحط الاثنين. نحط زبدة، بدنا طحين متعدد الاستخدام، كاكاو وبيكنج باودر، بالإضافة لسكر بودرة، وبدنا بياض البيض يلي فصلناه. أول شي بدنا نخلط المواد الجافة، بدنا ننخلهم سوا يلي هن طحين وكاكاو والبيكنج باودر، وبنخلطهم سوا حتى يتجانسوا كلهم. بعدين بدنا نحط صفار البيض اللي هو عبارة عن 6 صفار بيض مفصولين عن البياض. بدنا نحط معهم السكر العادي ورشة الملح. هلأ بدنا نخفقهم حتى يصير عنا قوام لونه أبيض مثل ما شايفين هون. بعد حوالي دقيقة دقيقتين صار معنا بهالقوام، نحن هيك بدنا اياه. هلأ بنجيب بياض البيض يلي عملناه أو اللي فصلناه عن صفار البيض، بنحطه وبنضيف له شوية رشة سكر بودرة. هلأ بدنا نضيف سكر البودرة على مراحل. أول شي بنخفق تقريبا على سرعة 1 أو 2. بس بلش ينفخ معنا بنزيد السكر تدريجيا، بنرفع شوي السرعة على الوسط، وبس بلش ينفخ معنا أكتر وكمية السكر تخلص بنعلي على أعلى سرعة حتى يصير معنا قوام البياض أو المارينج بهالشكل. هيك صار معنا يا جاهز. هلأ بدنا نضيفه على مراحل مع صفار البيض يلي خفقناه بهالشكل. بنقلبه تقليب حتى ما يطلع الهواء يلي عملناه. أنا الفيديو هون عندي سرعته فبتحسوا إنه إيدي سريعة، بس أنا عم بقلب كتير ببطء. بنصير بنضيف المارينج على مراحل، تقريبا 3 مراحل حتى نخلص الكمية. هلا بعد هالمرحلة بدنا نجيب المواد الجافة كمان بندخلها على عدة مراحل مع المارينج والصفار البيضي اللي خلطناه، وكمان عن طريقة التقليب تدريجيا. طبعا سباتشولا، ما بدنا نخفق بالخفاقة حتى ما يطلع الهواء يلي عملناه من طريقة فصل الصفار عن البياض. بلشنا هلا نضيف المواد الجافة. شوفوا كيف عم بقلب بكل خفة من تحت لفوق. كل ما اختفت عندي كمية الطحين أو المواد الجافة برجع بضيف كمية حتى تختفي الكمية اللي ضفناها ونخلص من المواد الجافة. هالكيكة كتير هشة وطيبة، طعمها كتير طيب. بتتميز انه اكيد بدون محسنات، وطريقة فصل الصفار عن البياض بتعطينا قوام كتير حلو. بهالوقت بعد ما اخلص بدوب الزبدة اللي عندي. بس دوبتها بحط لها الكريمة او الحليب. انا فيني احط يا كريمة يا حليب، هذا الشي خياري. وبنقلب بعدين الكريمة مع الزبدة بهالشكل حتى تتجانس. بعدين باخد تقريبا معلقتين 3 من الخليط اللي انا عملته وبرجع بخلطهم مع الزبدة. ما بنضيف الزبدة فورا على المزيج، لا، لازم ناخد شوي نخلي الزبدة تدخل بقلب المزيج تتجانس، بعدين بننزلها على كامل الخليط. طبعا الفرن تبعي لازم يكون محمى على درجة حرارة 170 قبل ما بلش شغل. وهون نزلت خليط الزبدة وهلأ بقلب بخفة، وبعدين بحطها بصينية. هالقالب بيعمل لي قالب 20 سنتي. فينا نحط ورقة زبدة من تحت من على الأطراف، أو ممكن نرشها ندهنها أي مادة دهنية ونرشها طحين للقالب أكيد. وبنفضي المزيج اللي عملناه بقلب القالب
بعدين بنحطه بالفرن بنخبزه تقريبا ل 35 ل 45 دقيقة حتى أكيد يستوي، وهالشي بيرجع للفرن تبعكم انتو بتعرفوا. هلا هيك بيكون الكيك صار جاهز معي. كيف بنعرف انه استوى؟ بنشك اي سكينة عنا او عود خشبي، اذا طلع نظيف معناتها الكيك عنا ممتاز. نتركه هلا ليبرد، بعدين بنشيل ورق الزبدة وبنقلبه على شبك. بعد هالمرحلة بعد ما يبرد بنغلفه بنايلون وبنحطه بالبراد أقل شي لازم من 2 ل3 ساعات، والأفضل ليلة كاملة. أنا بجهز الكيك والكريمة وكل شي قبل بيوم، تاني يوم بحشيهم. هلأ بدنا نجهز الكريمة عنا هي دارك شوكليت ويبت جاناش. نحتاج 150 جرام شوكولا دارك، وبدنا كمية كريمة 130، وبدنا كريمة كمان عطرف 300 جرام. أنا بستخدم هالنوع من الكريمة، كريمة حيوانية نسبة الدسم فيها 35%. وكمان بدنا 20 جرام جلوكوز، بتلاقوه بمحلات معدات الحلويات. بدنا نحط هلا الكريمة على النار مع الجلوكوز تقريبا بس تسخين، ما بدي اياها تغلي كتير، يعني هيك بلشت تطلع الفقاعات انا بطفي فورا، وبحطها فوق الشوكولات دارك شوكليت. بتركها هيك شوي لثواني، بعدين بقلبها. ببلش بخلط الكريمة مع الشوكولا حتى تذوب تماما وتتجانس. مثل ما شايفين بلشت الكريمة تذوب الشوكولا عندي. ضل بحرك حتى تذوب. هلا حتى اتاكد انه الشوكولا ذابت فيني اجيب ميكسر يدويه واخلطها اذا بدكم، مو ضروري هالحركه مثل ما بدكم، بس للاضمن انه نعملها. بعدين عندي الكريمه ل 300 جرام اللي على طرف، بدي ارجع اضيف لها الجناش اللي عملته واخلط. بعدين حط نايلون على وش الخليط واتركه بالبراد ليله كامله، يفضل انه تتركوه ليله كامله. هلا ممكن 5 ل6 ساعات كمان بيصير بس انا مثل ما قلت لكم جهز كل شيء قبل بيوم، وتاني يوم بطبق وبحشي وبغلف وبزين. هلا تاني يوم شوفوا كيف صار شكله بعد ما حطيناه بالبراد. هلا بدنا نحطه على الخفاقة، اي خفاقة بدكم اياها، هاند ميكسر او الثابتة، وبنخفق. نضل نخفق حتى يصير معنا جناش مخفوق بهالشكل. هاي طريقة كتير حلوة، مستحيل انه تخرز معكم او تفصل معكم الكريمة، فجربوها شوفوا قوامها ما احلاه. هيك صارت معنا الكريمة جاهزة. هلا نجي لمرحلة تطبيق الكيك والحشي. بنجيب الكيك تبعنا، شايفين كيف صار سهل التعامل معه بما انه حطيناه بالبراد وتركناه يرتاح. هلا بدي اقصه 3 شرائح. انا عندي هون السيروب عملته كمان موجودة وصفته على قناتي بتلاقوها. بدنا نقص الكيك 3 شرائح. اول شي بشيل الطبقة الفوقانية، هي ما بتلزمني، طبقة رفيعة كتير. بعدين باخد شريحتين متساويات من الكيك. بحدد اول شي انا وقت بدي اقص الكيك، بعدين بقص من جوا حتى يطلع معي طبقة متساوية. شوفوا كيف، هاي اول طبقة، هيك طلع معي الكيك 3 طبق. هلا فيكن تطبقوا الكيك بهالشكل، بس انا بدي طبقه بقلب رينج حتى يطلع معي متساوي. نحط هذا النايلون المقول، شايفينه هيك اسهل لي كمان بالتطبيق. بسقي الكيكة، طبعا بدي احط بورد قاعدة بقياس الكيك من تحت، وبسقي الكيكة وبحط الكريمة بهالشكل. بعدين بحط الطبقة الثانية من الكيك. اهم خطوة هلا اني طلع الهواء يلي بين الكريمة والكيك، فانا بكبس كتير منيح بين كل مرحلة ومرحلة. هون عم برجع سقي الطبقة بالسيروب اللي عملته، بعدين بحط اخر طبقة كيك، يفضل تكون طبقة الخبز من فوق حتى يطلع شكله مرتب. كمان بكبس الكيك، شوفوا كيف، حاول اضغطه كتير منيح حتى يطلع كل الزوايد او كل شي هوا موجود بقلبه. بسقي اخر طبقة بهالشكل، بعدين بحطه بالبراد، بتركه شي نص ساعة وبطلعه. هون انا بكون مجهزة عندي كريمة الزبدة. هون الكريمة تبعتي كريمة جناش الكراميل، كريمة زبدة جناش الكراميل موجودة على قناتي، فيكن تشوفوها وتشوفوا كل الوصفات.
بدكم تدهنوها كريم شانتيه بيمشي الحال، بدكم تدهنوها أي نوع كريمة زبدة كمان بيمشي الحال، بس أنا حسيت طعمة جناش الكراميل تطلع كتير طيبة وحبيت فرجيكم تطبيقي للجناش على الكيك. أول مرحلة بندهن أول طبقة كريمة زبدة، بعدين بنحطه شوي بالبراد بحدود تقريبا 10 دقايق. نرجع بنطلع القالب بنحط طبقة تانية لتغليف الكريمة. طبعا إذا حابين تشوفوا كيف بغلف كريمة الزبدة كمان موجود الفيديو على قناتي. هاي تاني مرحلة برجع بدهن طبقة تانية بعد ما حطيته بالبراد لمدة تقريبا 10 دقايق، وبصير بدهن الكريمة. طبعا عدد الطبقات انتو حرين كيف بدكم تعملوه، المهم يطلع معنا الكيك أملس بهالشكل، يطلع معنا مرتب حتى وقت نصب الجليز على الكيك يطلع كتير أملس وحلو. هلأ بنحط الكيك بالفريزر حصرا بمدة لا تقل تقريبا عن 2-3 ساعات، وبعدين بدنا نصب الجليز كمان وصفته موجودة على قناتي بالفيديو اللي قبل هاد. بعد ما يصير الجليز بدرجة حرارة الغرفة والكيك مفرز عندي بنصبه بهالشكل وبنتركه حتى الجليز ينزل كل الكمية الموجودة. بنسحبه سحبة واحدة فقط مثل ما شايفين بسباتشول، بعدين بنمسحه من تحت بهالشكل. بعدين بدي زينه بالطريقة اللي بدكن اياها فيكن تزينوها. انا بدي احطه هلأ زينه بكسر لوز من تحت. راح شيل القالب بهالشكل، بترك من تحت فاضي حتى استحكم بتلزيق كسر اللوز. طبعا بحط ورق زبدة حتى اي زيادات من كسر اللوز ما تروح هدر، بنرجعها اكيد. بنستخدمها بغير كيكات، وبعدين بنتركه هيك شوي حتى الجليز يثبت معنا، وبننقله على القاعدة تبعيتنا. هون بننقله شوي شوي مثل ما شايفين بهالطريقة. بنحط سباشول تحت وبنسحبها هيك. هلا انا عملت لكم ديكور كتير سهل. بدنا نجيب داست لون ذهبي، وبدي احط له تقريبا هيك 2-3 من زيت نباتي، وحرك المزيج. شوفوا كيف بصير معي سميك بهالشكل. بدي اجيب قطاعات هدول الدوائر، راح احط حجمين. اول شي بجيب القطاعة بحطها بقلب المزيج اللي عملته بهالشكل، بعدين بنزلها على قالب الكيك بهالشكل. فيكن تعملوا كتير أشكال، ممكن مثلث، ممكن بيضاوي، أي شكل بدكن إياه. كتير طريقة سهلة وسريعة لنزين فيها. رح أعمل 3 دوائر وبعدين دائرتين صغار من على طرف. وأنا كنت مجهزة كمان زينة بالشوكولا كمان بدي زين فيها القالب، وشوية ورق ذهب وسبرينكلز وإلى آخره. طبعا الديكور انتو حرين كيف تعملوه. وهيك بتكون كيكتنا خلصت. ان شاء الله تكون عجبتكم، جربوها عن جد كتير طيبة وبنصحكم فيها. ويلي جربها يبعتلي على الانستغرام او الفيسبوك برسالة خاصة يفرجيلي تطبيقه. قبل ما ننهي الفيديو بحب أذكركم ما تنسوا تعملوا لي أكيد سبسكرايب لايك وشير، بالإضافة إنه تشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك والإنستغرام والتيك توك ويندي بيستري. وشكرا كتير للمتابعة.